سلام عليكم. هي البنات عايزة ايه؟ ده سؤال ده سؤال بيتردد على اذهان الجميع، رجاله وستات على فكره. انا مؤخرا كنت بتفرج على فيلم البنات عايزه ايه، لو عارفينه، بتاع سهير رمزي ومحمود عبد العزيز. وعلى الرغم اني كنت شايفه ان اجابه السؤال واضحه وصريحه، ومن الغباء اصلا انك تساله يعني ايه البنات عايزه ايه، حضرتك عايزه ده سعادتك، في اشاره لمحمود عبد العزيز ربنا يطول لنا في عمره. لكن البطله، وعشان هي لازم ترفض النعمه، كانت عايزه حاجه تانية، عايزه رجل بلا ماجي. اجيبه منين انا ده؟ ما اعرفش. هما موجودين يعني في، بس قليلين منبوذين، حالتهم كرب اصلا. بس السؤال، هي اصلا ليه البنت تعوز رجل بلا ماضي؟ من الاسباب الواضحه انها ببساطه خايفه من الماضي ده. الماضي قد يمثل تهديد مستمر لحياتها معاه، انه في النهايه يسيبها ويرجع للماضي ده، وجو بقى ونسيت اني امراه وسقطت في بحر العسل والكلام السيكوباتي المشبير اللي احنا بنقعد نقوله. ما سبق هو نموذج موجود وعايش وبيتعايش، بس بيتعذب كتير في حياته. في نموذج تاني، ودي بقى اللي عايزه راجل بماضي. والله موجودين. ايوه، انا عايزه واحد يعني احمد رمزي في شبابه. انا قديمه شويه في تشبيهاتي، بس يو نو اولد از جولد. عشان اختياره ليها معناه انها فازت في المنافسه الكبرى على قلبه طبعا، واختارها دونا عن الكل، وده هيديها الثقه في النفس بنت بوبي. وفي نموذج اللي انا قابلته شخصيا وقالت لي انا محتاجه راجل فوق ال40 عشان يفهم متطلباتي. غالبا انا مش هعلق يعني، ومش عايزه اعرف متطلباتها انطلاقا من مبدا ما تدخلنيش في تفاصيل يا كابتن مدحت ارجوك. وبغض النظر عن حته متطلباتي دي، انا متفهمه جدا فكره الرجل الاكبر اللي بتتلخص ان السن ده يا جدعان خلاص صاع. هو مش هيصدع نافوخي بقى بواتساب ويكلمني مره ويختفي والجو القديم دوت، عارف، هو القديم خلاص عمله، فاحنا هنشوف معاه الجديد بقى. وجهه نظر تحترم، بس طبعا السن ده بماضي عادي. يعني لو ما عندوش ماضي يعني على فكرة تقلقي. وفي النموذج اللي بيلخص النماذج السابقة كلها، وهي اللي عايزة راجل من غير ماضي بس يكون مدردح وفاهم وأكل السمكة حتى ذيلها، بس يكون بيحبها وهي أول حب في حياته. وده النموذج اللي بيؤكد لك إنك عمرك ما تسأل أبدا البنات عايزة إيه، عشان هم نفسهم مش عارفين على فكرة، وطالع عين اللي جابوهم. إحنا بنتعب قوي يا جماعة. انا اصلا حاسه ان انا محتاجه 2 كتافلام 50 بعد المجهود العقلي الفظيع اللي انا بذلته ده. مش حاجه رهيبه.